السلام عليكم متابعين ديالنا، اليوم الجمعة 26 فبراير مع سي سلام. شكرا للمتابعين ديالنا. اليوم الجمعة انا وزوجتي سكينة بنجلول في البحر. حبيبتي سكينة، عطيني الصناره نصيد السمك لوليداتي. واخا حبيبي، الصناره واجدة، بالحق علم وليداتك يصيدو. واخا حبيبه، غادي نعلموهم. شوفوا هذا الحوت. واو بزاف، صافي دابا نصيد انا واحد اكبر. شكون بغى يجرب؟ انا. حلو عزيز، هذا الحوت هاز ديال المتابعين ديالنا، والله حتى فرحان. الحمد لله، النعمة كبيرة. ديروا الاشتراك في القناة. الى الحلقة في باريس، الى اللقاء. تجمعنا وهذا بفضل ديالكم المتابعين، تنبغيكم بزاف. اجيو نتعانقوا كاملين، تنبغيكم. انا وحبيبي، الله يخلينا مجموعين. الى اللقاء، ديروا الاشتراك باش يوصلكم الجديد المتابعين.